كامل في العيد الكبير نحبوا نديروا حلويات سهلة وتقطع كمية كبيرة، وعلى جال هذا الشيء جبت لكم كعكه la noix de coco 500 غرام مارغرين تخرج لكم 60 حبه ويجيو هشاش وبزاف بنان. نفرغ la margarine الطريه تاعي، نزيد لها 6 مغارف كبار sucre glace، نزيد منكه جوز الهند و la vanille، ونزيد نص كاس زيت ونطلعهم بال batteur حتى يوليو كريمة خفيفة. من بعد نزيد زوج كيسان noix de coco اللي كنت رحيتهم، ونزيد زوج مغارف كبار لوز مرحي بودره تقدروا تستغناو عليه، ونطم العجين تاعي بالفرينه مع كيس خميره الحلويات يعني 10 غرام. العجين يجي طري بصح ما يجيش يتلاصق في اليد. نوزن كل كريه 28 غرام ونمشيها في moule الكعكات نتاعي، انا استعملت الحديد، وندخلهم يطيبوا على 180 درجه حتى يتحمروا. ونروحوا نديروا ال glaçage كيف كيف. انا نستعمل chocolat pâtissier، خديت 150 غرام blanc و 150 غرام aux noisettes وحطيتهم يذوبوا على حمام بخاري، زدت لهم شوية زيت وتاع البندق زدت لها شوية بندق محمص ومرحي، والبيضة زدت لها شوية لوز محمص ومرحي، ونقلاصي الحبيبات نتاعي بهالطريقة. والتزيين يبقى اختياري، تاع البندق زينتهم بندق مع ورقة ذهب، وتاع اللوز زينتهم حبيبه لوز، وهذا مكان.